السلام البنات، جيت نبارطاجي معكم mini vlog، وهذا احسن mini vlog عندي. المهم هنا بدات عندنا الرحلة ديالنا من مطار محمد الخامس من الدار البيضاء. مشينا من مطار محمد الخامس حتى لجده. المهم هنايا نزلنا في مطار جده، مع الخرجه كنلقاو هاد التحفة، هاد الحوض المائي تبارك الله اللي واعر بزاف، وقلت نبارطاجيه معكم. انا عجبني داكشي باش نبارطاجيه معكم اللي زوين بزاف، المهم انا عجبني. المهم هنا بعد ما خرجنا من المطار مشينا لوطيل، حطينا حوايجنا ومشينا direct لمكة. مشينا direct للحرم باش ندوزو المناسك العمرة ديالنا. وهذا اول فطور عندنا في مكة المكرمة في الحرم، اللي زوين بزاف، واحد الاحساس رائع كنتمنى لكل واحد فيكم. حي على الفلاح. من بعد ما فطرنا جينا نديرو الطواف ديالنا كما تشوفوا هنا. يلاه بينا نبداو الطواف، لقيناها شوية منفسه، ومع الصلاة حبسونا حتى يصليو الناس، داكشي باش الناس بداو تيصليو داروا واحد الفجوة بيني وبينهم، داكشي علاش لقيت كيفاش ندير نصور. المهم هنا بما صلاو وسالاو، دابا تنديرو الطواف ديالنا تبارك الله، اللي تبارك الله الناس جايين من جميع انحاء العالم، واحد الاحساس اللي تقشعر له الابدان. الهلا يحرم كل مسلم من زيارة هذا المكان، لا يحرم اي مسلم من زيارة هذا المكان ان شاء الله يا ربي يا مولانا يا كريم. من بعد هنا جينا نديرو الطواف، يا ربي جينا للسعي الصفا والمروة. كما تشوفوا واحد الجزوين هنايا الرجال، كما تشوفوا تيجريو. المهم هنايا بعد ما كملنا السعي ديالنا جينا جلسنا في واحد القنت باش نتجمعوا حنا وال groupe ديالنا باش نرجعوا في حالتنا. من بعد ما سالينا جيت لهنايا تقابلت، درت هاد الفيديو دعيت مع كل واحد، الله يسهل على كل واحد والله يسر الجميع، ولا تحرم شي مؤمن من هاد البلاصة يا ربي ومن هاد المكان يا ربي، والله يتقبل منا عمرتنا يا ربي، وان شاء الله نرجعوا مرة اخرى ونعاودوا نرجعوا، والله يسر لجميع المسلمين والمسلمات يا ربي.